اولا، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. صحيح ان اولا نهنئ الفريق المغربي على هذا التاهل، وصحيح ان النتيجة نوعا ما كانت ثقيله، وهذا هو كره قدم، كي تدير اخطاء يعني في هذا المستوى لا تغتفر، يعني تخلصها كاش، وهذا واش صرا لنا حنايا. راه كانت البداية تاعنا كانت منظمه، والهدف هذاك اللي تلقيناه، الهدف الاول، نوعا ما ما جاش في وقته، يعني جا في وين كان حنا بدينا نحكموا اللعب، بدينا نتحكموا في المباراة عن طريق خطا فردي، وهذا هو كره قدم، راهم لاعبين اشبال. D'ailleurs نشكر اللاعبين تاعنا كامل على المجهودات اللي داروها، لعبوا ما خيبوش ولا في المجهود. انا الشيء الوحيد اللي يعني نتحسر فيه هذا الجمهور الكريم اللي جاء، نطلب منه صراحة، نتأسف كثير، يعني ما كنا حابين نفرحوه، كنا حابين نفرحوه ونخرجوه فرحان. ما كان حتى واحد في مكاني يتمنى خسارة كيما هذه. لعبنا ند لند، درنا اللي علينا، اللاعبين داروا اللي عليهم. حنا كطاقم فني ولا طاقم طبي ولا طاقم اداري ولا كل طواقم اللي معايا داروا اللي عليهم، ما بخلوش، خدموا. كذلك même المديرية الفنية وقفت معنا ند لند. مؤخرا صراحة داروا اللي عليهم، والحمد لله، الحمد لله، هذا هو قضاء وقدر. انا نتحمل المسؤولية تاع هذا الاخفاق، واللاعبين داروا اللي عليهم، واش نقول لك، هذه هي النتيجة وهذه هي الحقيقه، هذه حقيقة لازم نعاودوا نقولوا لها ونعملوا وخلنا من الهضرة وتصفية حسابات. حنا دوك هذا الاخفاق ماهوش اخفاقي، هو اخفاق تاع الكره الجزائريه. لازم نتعلموا من الدروس ونعملوا باش نهضوا بالكرة الجزائريه. لازم ما نحصلوش في فلان ولا في فلان ولا في فلان، راهي منظومة كامله، لازم نعملوا عليها ونتعاونوا عليها كامل باش نعاودوا نهضوا بالكرة تاعنا. وهذه الحقيقه، حقيقة اللي لازم تقبل، لازم نقبلوها باش نقدروا نوقفوا في المستقبل ان شاء الله. Merci.